نشد الباب شي نعس تخمت في قمالك وغنسخ هاد لا فيديو هادي ما دايرهاش غنعاود نرجع. المهم غادي تكونوا لاحظتوها غبرت بزاف. كتجيني شي وقيته اللي متبعيني ما ديش شحال كتجيني شي وقيته اللي كنغبر فيها اللي ما كنبقاش كنفيلمي. سي تو سامبلومون بحال اللي كنقول لو كور il ne suit plus. فهمتي راه فراسك باغي دير 20000 حاجه ونيداتك صافي ما كتبقاش متبعاك ما كتبقاش صافي الجهد ما كاينش. باختصار الجهد ما كاينش. Et donc le mois de janvier ما درت فيه حتى فيديو. بعد 2018 كامل يلاه درت فيه فيديو وحده. دونك دابا قلت ان شاء الله غادي نبداو هاد فيفري بلي فيديو ان شاء الله نرجعو بحال اللي كنا شحال هادي. المهم واخا ما كنتش كندير لي فيديو كنت كندير سنابات وداكشي كامل راكم عارفين. غنخليكم بعدا السناب ديالي هنايا لتحت. انستغرام ديالي تا هو غادي نخليه لكم لان كندير لي انستا ستوري كندير دي فوتو. المهم كنحاول نخدموا شويه على انستغرام هاد الايام هادي ندير فيه دي فوتو زوينين وداكشي. دونك الا بغيتو تمشيو ليلو وتشجعوني. وشنو اخر دونك هادو هما لي دو ريزو سوسيو اللي كنكون فيهم. وشنو خلاص كنكون كندير لي لايف ديالي في لوكس. اي دونك ملي كنت كندير لي لايف والبنات كيقولوا لي ليلى ورينا لي صوت ورينا لي صوت ورينا لي صوت. انا دائما كندير لي لايف كنديرهم بالليل دونك تيكونوا البنات ناعسين و تو سامبلومون ما كنبقاش كنخاف نمشي نطلع ونبدا نهضر وديك الشيء نبدا نغوت ونصدق نفيقها ونصدق حابسه اللايف. دونك دوكو قلت هاد النهار بما ان هذا النهار التالي ديال لي صوت وصافي دونك سي سيغ غدا ملي غنمشي غنلقى شي حاجه شويه زعما اللي كنتشوهوش ناخذو كامل خديتو. قلت هاد النهار غادي ندير لكم لا فيديو نتاع لي صوت لو او ديال لي صوت باش نوريكم لي تروك اللي انا شريت الراس. بيان سور هاد لا فيديو هادي جات في اخر لحظه وما كنتش اوله عليها حتى شفت لينا اختي دارت لا فيديو وانا قلت ليلى كتبقاي كتشجعك لينا ديري لي فيديو شتي ما كديريش. دونك ليلى نوضي ديري لا فيديو. اي دونك قلت غادي نديرها. حوايج اللي شريت للبنات داكشي ما فيلميتهم لكم زعما ما نوريهم لكمش لانهم في بيتهم هما ناعسين. سي فوزي انتريسي بلا فيديو نتاع اول ديالهم عندي واحد الخنيشه هنايا يمكن غنوريها لكم. مي سي فوزي انتريسي با اون فيديو اول الحوايج وداكشي قولوها لي اون كومونتير الا كنتو بزاف غادي نديرها لكم افيك غون بليزير. سينو خلينا غير حوايج حنايا نتهلاو حنايا شويه في راسنا نخليو علينا الاولاد وكلشي. اول حاجه اللي غنبدا بها هي اللي شريت هاد النهار هادي سي اون بوشيت الايفون ديالي حيت مسكين بون البنات اللي عندهم ايفون راهم دوك عارفين الايفون كيزلق فريمون كيزلق كيطيح ويلاه طاح لي واحد الطيحه بعدا اوروزمون كنت دايره فيه سميتو هذيك الزاجه تشقات الحمد لله جات يوم جات شي اخر. مي هو كلا دقه هنايا في جنب دوكو خديت له هاد لا بوشيت هادي دايره بحال المهم بوشيت هي كتهضر فيها في التليفون كبر من وجهي قد وجهي. هاد الجاكيطه هادي البنات اللي في السناب اللي متبعيني فوق ما كانوا كيشوفوني لابساها تيقولوا لي لا منين خديتي هاد الجاكيطه منين خديتيها. دونك هادي خديتها في الاول ديال لي صوت حبني فاقو الاول ديال لي صوت من زارا. هانتوما فيها هنايا ان كرون كابيشون فهمتي اللي كدير هكا. ابدا واحد الحاجه ما عرفتش واش انا بوحدي ولا لا مي انا مشكل الا كنتو فحالي قولوا لي ملي كندير الكابيشون ما كنبقى نشوف لا اليمين لا الشمال ما كنعرفش نتمشى به. كنبقى غاديه تهضر معايا تي لا هضرتي معايا ما غاديش نسمع كنتي كنبقى المهم سام ديرونج زوينه. دونك هذه خديتها ب 50 اورو جو بونس النهار الثاني ديال لي سود. حيت انا خاصكم تعرفوا واحد الحاجه انا النهار الاول الثاني الثالث المهم ديك سورتو النهار الاول ما كنبغيش نغطيه النهار الاول ديال لي صوت حيت ما كانش الحاجات اللي تيكونوا عاجبيني فهمتي بوندون 2 موا ولا لي موا افون. دونك كنمشي نبغي ناخذهم من تما ما كنعاودش نضرب في لي ماغازان حتى السيمانه التاليه اليومين التاليه عادي كتعاوتني كندير الدوره تما فاش كناخذ ديك الهميزات. دونك هذه خديتها ب 50. نوريكم هذا البولي لابسه تو سامبلومون. دونك هذا خديته من ماسيمو هو هذا احمر طويول بون طويول وفي هاد اللعيبه هذه من هنا. دونك هذا ما خاصش تكونوا لابسين مع سو فيتمون. بون انا كنت لابسه سو فيتمون لانه البرد مي انا اون جينيرال واخا كيكون البرد لباسي هو هذا النهار كنت هذا البول هذا وعاد كنت لابسه اون فيست رق من هذه الكحله. مي هذا خديته ب 18 او 40 بما انني غنحط لا فيديو دغيا ملي غنفيلميها. البنات اللي كاينين في بلجيكا دونك في ماسيمو نتاع شوبينغ ليسبلاناد راه مازال كاين عندهم ب 18 اورو. دونك فونسي في اطار الهميزات هذا لاشون تاع هذا النهار دونك خديت ان ساك نوار. خديت هذا سي دونك سي لا مارك ديكن واي كنقول انا بلونغلي حيت صاحبتي كتقولها دائما بلونغلي مي جو سي با ان فرونسي سا سو برونونس كومون سي دي كا ام واي.
الوغ هانتوما الصاك سي اون بتيت بوشيط ان فيت. هذا بغيتو باش ملي نكون مسافره. ديك نوا هي دونا 40. المهم شي حاجه بحال هكا. ومني كيتحل اب من الداخل بون كاينه لا بتيت بوشيط ديالو ملي غادي ديرو، ومن الداخل بحال هكا فيه جويل وفيه هذا. دونك هذا فيت انا خديته باش ملي نكون مسافره، خصني يعني نطلع فوق الناموسيه باش ملي نكون مسافره نطلع فوق الناموسيه ومولاها ربي. شتيو هذا كيجي بحال هكا. قلت انا ملي غادي نكون مسافره غادي نديرو في ان فيت ما نهش الصاك على كتفي، لانه الصاك تيكون عامر بزاف وتبقى كتسرى نهار كامل. قلت دونك هكا ان صاك بون بزاف هكا على كتفي سي براتيك. غندير فيه يلاه البورتفوي الباسبور والتليفون. وخا صراحه التليفون جا ليميت خصني تعلي نزول ديك البوشيطه ملي غنجي نديرو حنا غادي نشوفو. هوب صافا دخل بحال قلت لكم ليميت. دونك هذا كان هذا من اينو ولوي. هذا كيدير 208 اورو 208 اورو. ديري له موان 50% صافي دير غادي يبقى ب 104. وكاينين دي مارك اللي في اينو كيديروا واحد موان 20% سوبليمونتير سيتادير على ديك 104 اللي كتبقى كينقصوا منها 20%. فهمتي ما كيحسبولك 70% من الاول. المهم في التالي اون غرو بور تو طاح ب 83 اورو او ليو دو 208. فوالا. ما على عجبني هذا الهميزه نتاع لا ماشي هذا هو الهميزه كاينه الهمزه كثر. كتقول لكم النهار التالي نتاع اليسود هو اللي كتصيد فيه لي تريك ديالي الهمزه ديال هذا النهار. هو هذا الصباط هذا راكم عارفيني جو بونس انا عندي مع الصبيبطات هكا دي بيتي موكاسان دي بيتي تروك كوم سا. دونك هذا صباط كحل فيه هنايا اون بيتيت فورور وهاد النبتات. دونك هذا خديته من لو ماغازان مينيلي. دونك سي اون مارك بلج نو وي فوالا سي اون انسينيو بلج اللي كيبيعوا فيها بزاف نتاع لي مارك نتاع الصبابط كتلقاو عندهم. اي دونك هذا كان كيدير 90 اورو. خديته ب 27 حيت كان ناقصين عليه 70% 70 ولا 80 جوبونس 70% كانوا ناقصين. اي دونك المهم ملي شفتو قلت نو واي هذا ما غاديش نخليه حتى شي واحد. من بعد اون دي ريزوليسيون. دونك هاد العام ما درتش لا فيديو ريزوليسيون هنايا في يوتيوب. درتها في انستغرام. درت المهم ان بتي بوست وقلت فهمتي لي تروك اللي غادي نبغي نبدل، لان بزاف تاع الريزوليسيون اللي كانوا عندي هاد العام كانوا بيرسونيل. دوكو قلت ما صافي غير انني ندير فيديو على دي ريزوليسيون. المهم ما بغيتش ندخل في ما في بيرسونيل بحال اللي كنت كندير شحال هادي. دونك خليتهم لي بريفي. و اون دي ريزوليسيون اللي كان عندي هاد العام هو انني نبدا نلبس لي كولور. ما نبقاش نلبس الكحل والازرق والكري 3 الوانات ما نبقاش نلبسو. دوكو فيها قررت باش غادي نبقى نشري اللوان منهم. هذا الكبوط هذا احمر شريته. وهنايا الحوايج اللي شريت اون كولور فريمون اللوانات. اول حاجه هو هادو سي دي شوميز وكيكونوا هكا من التحت بودي كيكونوا مشدودين من التحت. المهم ما ديوهاش عليهم انهم فيهم هاد الفتحه هذه كامله. هذه كتشدها بفنيته، لانكم الا كنتو عاقلين على واحد الشوميزه كانت عندي اللي لبسها فيت في لو فلوغ ديال باري غنوريها لكم. دونك هي هذه من القرارات. هي ملي كنت كنقول غادي نشري اللوانات كنت باقي ما زعمت في اللوانات كنت خديت هذه من زعما قبل ما يبداو لي الصغر. الوغ ايماجيني هذه خديتها ب 40 اورو. اون سيمين ابري تصولداو ولات ب 13 من 40 ولات 13. اي دونك هذه راكم شفتوها ملبوسات هي محلوله بحال الاخرين. انا دايره لها شويكه هنايا ولا فنيسه ما عرفتش كنعيطوا لها شفتوها باش شدها من هنا. اي دونك قلت لكم هادو واخا زعما هاد الحله هذه كامله بفنيسه كتجي زوينه. هذا اللون الاول اللي خديت سي ان اورانج ساتيني فيه لو نوار فيه لو روج. جيسبر الناس كتبان لا كولور مزيان مع لا لوميير كتجي زوينه. هي خاص يكون شعرك مصوب. هادو لي جون تاع الحوايج الا ما كنتيش مصوبه شعرك ما غاديش تجي زوينه بهم. في لو ميم ستيل خديت ان فيت لو تروك اللي عجبني فيهم سي كيتشدوا من تحت. دونك ما غيطلع لك لا البول حتى شي حاجه كتشدها من التحت وديك الشده فيت مع السروال كتجي من هنايا ديك خارجه شويه. المهم سيروا شوفوا لا فيديو فلوغ باري اللي كانت معايا لينا في لو ميم ستيل بيان سور. قلت لكم دونك هذه سي دو روز
جيسبر فوالا هكا كتبان مزيان. سي دو روز وهادي توب سبيسيال فريمون سبيسيال. سي روز فيها الخضر فيها الكحل فيها الجور. ملبوسه هذه كتجي زوينه سورتو افيك ان بونطالون نوار ولا ان جين. غنحاول نقرب باش تبان لكم مزيان. هانتوما شتيو لي كولور اللي كي دايرين. انسويت بيان سور هنا كان ديك تيقولك طابع كيغلب هي ديالي انا. هذه سي اون شوميز بلو نوي. هذه الي تري جولي. فيها الكميمات ديالها هنايا. المهم ما فيهاش صراحه اللي بدا يقيس ويلبس. فيها الكميمات هنايا هكا مشبكين. دونك اليدين هكا كاملين من هنايا مشبكين. فيها هاد السميطه هذه كتشد بها هكا. دونك ملي كتكون لابسه لا شوميز كتكون مشدوده. دونك كتجي فهمتي كتعطي اون بتيت فورم لا تاي ديالك. هادي تري جوليه. دونك هادي من لي زاشا الاول اللي كنت خديت. هادي خديتها ب 26 اولو دو 40. مي بون هادي سي مون كو دو كور. انسويت هادي فايت لي واخده بشكل اخر. مي بون قلت غادي ناخذ في هذا اللون هذا. سي ان فيت ماشي الشكل اللي كيجي بحال لي بيجاما. جو با دير غادي بحال لي بيجاما مي سي اون شوميز اللي كتكون حتى هي محلوله هكا كاشكور. جو بونس كيعيطولهم كاشكور تاعي اللي كتكون هكا محلوله وكتجي كتشدها من هنايا بنتيت فيسال كتلاقي وحده مع وحده. هذا سي ان بوردو. قولوا لي نتوما هذا الى جو بونس سي ان بوردو وفيه هنايا لو بلو. هذه الي تري جولي. وعندي اون اوتر كولور ديالها اون فيرت هي زوينه بزاف. دونك هذه بما انني لبستها ما عقلتش بشحال خديتها. مي ان توكا جو بونس كانت ميم با 20 اورو. هذه تري جولي. وانا قلت لكم البنات هذه راها مازال كاينه في زغا ولوي راها عندهم. قبل ما نجي للعروض هذه العام كامل وانا كنشوف الناس كيلبسوها وانا كنقول ليلى راه دايره بحال البيجامه. عشان كنقول لها ليلى راه كتجيهم زوينه. حتى قلت اوكي شنو كنخسر الا شريتها ولبستها. ومهم حتى حاجه ما غنخسر. دونك قلت ليلى زعما خسر باو شكرا. دونك هذه سي لي جون ديال لي شوميز اللي كيجيو بحال لي بون كاين لي حيت ان فيت دابا فايت لي درت التصويره بها في انستغرام ما تقولوا لي واش هذيك بيجامه ماشي هذه بيجامه. ماشي بيجامه سي اون شوميز ستيل بيجامه. هنايا فيها هكا الكميمات هكا ولا كولور ديالها هي هذه سي ان بيج. وفيها هاد لي موتيف هادو هانتوما. في هاد اللعبه هكاك في الجيب ساتيني وريضات. المهم راكم عارفين ديك اللعيبات والارنبات. و لا بون ديرنيير شوميز هي هادي زوينه حتى هادي راه تكونوا لا غير سناب فاميلي اللي شافوها. هادي الي تري سامبل صراحه. لو بلوس اللي فيها هما هاد لا بيتيت ديكوراسيون هنايا في لو كول. ان فيت ديكوراسيون هاد اللعيبات هاد التنيبسات اللي هنايا في لو كول هما اللي زوينين فيها. وهي الي تري سامبل. ومن الكميمات هنايا نتوما بحال اللي شفتيو واسعه شويه. و سي لو جون دو شوميز اللي كيجيو ان بتي بو لارج كيجيو واسعين. هذه راني انا واخداها في اكس اس اكسترا سمول وجاتني هي هذه. دونك جو بونس سا تاي ان بتي بو. ومن بعد الكسوه هذه يومين جو بونس وانا كنخرج وانا كنقلب على الكسوه وما كنلقاش الكسوه. ان فيت بغيت نزيد وما لقيتش. دونك هذه لا روب راكم شفتيوها نتاع باري. سي دو فيلور. ديك لو فيلور اللي تيكون نوريكم كي كيكون. دونك اللي تيكون فيه شويه ترانسبارون باينين فيه هاد اللعيبات هكا وديكشي. دونك سي سا. وخلاص لا روب فيها هاد الجمعه هنايا. فهنايا كتجي هكا في لو طور دو تاي كتجي شويه فريمون شويه فوق الركبه. وخلاص هي محلوله من هنا. دونك هي كدير لها فنيته ولا شي حاجه ولا ان ديباردور. المهم كلها وحر في راسو. انا ما تخافوش قدرت نسالي. دابا لقيت راسي كنقول مع راسي الا بقيت كنشد في الكباب شريت واحد السروال. غنقول لكم ما شريتش السروال انا فكرت شريت السروال. غنوري لكم من بعد في اطار الالوان وداكشي. وعيد الحب اللي قرب. خديت هذا روج من عند ماسيمو. دونك هذا لو كول ديالو هكا في. ولو بتي بلوس اللي فيه قلت لكم جاي لو كول ديالو هكا في. ولو بتي بلوس اللي فيه هي في هاد اللعيبه هادي انتيغري. صافي دير واخا ان في لي شويه هابط مي فيه هادي اللي بالنسبه للناس اللي دايرين الحجاب دونك ممكن لهم يديروا
كلهم يديروا الدره ديالهم هنايا لداخل وغتبقى لهم ديك لابارتي مغطيه، ولا اللي ما دايرينش الحجاب ومليون ما كيبغوش يعريو كاينه هذه كتغطي. هذا حتى هو راه كاين مازال في سميتو في ماسيمو نتاع شوبينغ لسبانات. غنساليكم على بروكسل انا هاد النهار. هذا خديتو ب 18 يورو، يلا خديتو حتى هو فريمون البارح. انسويت هادو شتيوهم، هذا حمقني سي لو تروك اللي ملي خديتو انا كنلبسو عجبني بزاف. هو هاد لو روز، هذا ان روز بال. غنقول لكم حتى هو شتيوه في جو بونس انستغرام ولا المهم راه غتكونوا سيغمون شتيو مني بيه. الي تري سامبل. هذا خديتو ب 10 يورو. ولا يعجبني فيه هاد الكميمات هكا واسعين، وانا صراحه كنت باقي ما زعمت انني نلبس الكمام واسعين، مي هادو عجبوني فيهم. دونك خديتو في هذا في لو روز، وكان كاين في لو نوار افيك دو روج. حتى هذا الي بو، سي لو ميم ستيل، سي جوست لا كولور كي ديفير وصافي. ديك تلبس كبوطوقيط عادي بور تو لي جور، هو شويه ابيي. هاد البول هذا اللي غنوريكم غتشوفوني انا بيه وغادي تشوفوا لينا بيه، لان خديت ماما اون فيت. ماما كتبغي ملي كتشري لنا كتبغي تشري لنا بحال فهمتي، كتبغي بحال شحال هادي تشوف بناتها لابسين بحال بلاصه بيهم. دونك هكاك، دونك خدينا كاملين نفس لو بول. دونك هذا من عند اينو، سي ان سويت بلو. صراحه باقي ما قيستوش، بون خاصني نقيسو. نتاع ارماني جو بونس. هذه مكتوبه هنايا من جايه اون فيت، جايه ديسكريت، مكتوبه ارماني اكسشينج. فوالا صافي هكا بلو تري نورمال افيك هذا افيك ان جين، ان تروك عادي مي زوين. ميرسي ماما. ودابا غنوريكم السروال اللي قلت لكم شريت. السروال اللي شريت الوحيد جو بونس، ما شريت حتى شي واحد اخر. ما شريتش هو هذا الكحل. هذا سي ان موديل اللي كان كيعجبني من هذه شحال، وكنشوف الناس لابسينهم، هما الصريولات اللي كتكون فيهم شي طريزه شي كنيبته هنايا. المهم دونك هذا اللي خديت فيه الطرزه والتنبات فيه كلشي مجموع. المهم بور فو دير باسكو كنقول يمكن ما غايجينيش، ملي قيستو عجبني سورتو كو سي ان نوار، سي صوب. نتوما ما قدتش نلبس الطرزه بالالوان داكشي، قلت لهم غير شي حاجه صوب من هنا للعماجين لبسوا بالالوان. دونك فوالا هذا هو السروال اللي خديت. هذا جو بونس خديتو ب 30، غنكون سيغمون خديتو ب 30 اورو وصافي. دونك هذه هي لا فيديو ديالي. حلقي نشوف جو فوا دابا ديجا في الغوتور ديكرون ان هذه 20 دقيقه وانا كنهضر ما ساليش. جيسبر ان هاد لا فيديو هذه تكون عجباتكم. المهم بارطاجيت معكم لي زاشا ديالي بحال شحال هذه، سورتو انه جاوني بزاف نتاع لي دوموند نتاع البنات كيقولوا لي لا رجعي كديري لي فيديو بحال شحال هذه، لي او لي برودوي فيني لي فافوري. المهم داكشي اللي كنت كندير شحال هذه. دونك ان شاء الله غادي نبقى نديرهم دابا. اون بليس دو سا غادي نديرو دي فلوغ ملي تكون شي حاجه انتريسونط ا مونطري، ولا ان فلوغ كاريمون كيفاش كيدوز النهار ما فيه حتى شي حاجه انتريسونط. اون فيغا بيان ديك الساعات شنو غادي نقولوا وصافي. دونك سور سو جو سويت اون اغريابل جورني. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. غادي نرجعوا للريتم ديالنا، غادي نبدا نقول لكم ان شاء الله فوقاش نبقى نحط لي فيديو كم ساعه تكونوا نتوما عارفين ليله فوقاش نحط لي فيديو، وانا باش غنحمس راسي انني خاصني نكون موجوده فيديو لديك النهار. ومهم اونتر طون تبعوني في لي ريزو سوسيو ديالي كاملين، يوتيوب راكم فيه. دونك الا عجبكم المضمون تاع القناه ديالي تابوناو، نيزيتي با ا فوز ابوني ا بارطاجي، وانستغرام وسناب شات وصافي.